25 مليون بدراهم الجزائر في سمانه. انا كي جيت لهنا لاوروبا نهار شديت Uber السمانه الاولى درت 1000 اورو العزيز، 1000 اورو في سمانه اخو، 25 مليون بدراهم الجزائر في سمانه. جيت نخدم ما جيتش نلعب العزيز. واليومنا هذا عندي قريب 3 سنين، اليومنا هذا مازالني نوض صباح نروح نخدم. parce que علاش؟ انا حايب نعيش confort، انا حايب نعيش لاباس بيا، انا حايب نصوفي يما، انا حايب نصوفي روحي، انا حايب نولي لاباس بيا، انا نخدم ال maximum العزيز. و on va gagner، على بالي باللي نربح مع الوقت باذن الله، ولا ما ربحتش نسلك على خير، parce que مانيش ناكل في الحرام، راني ناكل في الحلال. فهمت؟ الحرام خليته في البلاد، في البلاد الناس تعرفني ولاد حومتي، الحرام خليته في البلاد العزيز. parce que كون نحب نخدم هنا الحرام تشك فن ندير 1000 اورو في النهار، سهلة، تشك فن ندير 1000 اورو في النهار. ماشي حديروا نهار الاول بصح شهر شهرين يولوا عندك les clients ديروا 1000 اورو في النهار. حرام العزيز، كرهتو عييت منه، حنتقيا بعاق بعاق. كي دخلت الحبس عندي 600 مليون العزيز، بعاق كرهتو الحرام، فاهم؟ كانت عندي 250 CLS ودحومتي على بالهم، فاهم خو؟